اهلا ومرحبا بكم على القناه. البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى الفيديو ديال اليوم تلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد المنتوج خطير و افيكاس على لي طاش. سي ان ديتاشون بالنسبه للحوايج ديال الكبار او سورتو الاطفال اللي كنعرفوا واخا كنديروهم في لا ماشين ما كيخرجوش. هذا البرودوي جربته فاش يلاه تزادت بنتي وما شاء الله البنات الفعاليه ديالو خطيره، تري افيكاس بارابور الثمن ديالو اللي رخيص بزاف البنات. يعني كنصحكم انكم تجربوه. غادي نشارك معكم الثمن ومنين شريته. هو عباره عن صابون. كذلك غنشارك معكم بعض لي زانستالاسيون اللي داروها في دار حمايه هكا باش ملي نمشيو عندهم نكونوا مرتاحين، نقدروا نبدلوا لبنتنا هكا بطريقه امنه وتنعس بشكل مريح. غادي نوريكم داكشي اللي شراوه وانستالوه في الدار عندهم. وهنا قبل ما تكملوا لا فيديو غادي نقول لكم ما تنساونيش باللايك ديالكم، بالتعاليق ديالكم اللي كتفرحني بزاف هكا وكتشجعوني انني نزيد نبارطاجي معكم دوطخ فيديو. المهم البنات حنا دابا في لاشامبر ديال زابو. بغيت غير نوريكم الكوان اللي كنبدل فيه لبنتي دابا عند حمايه اللي صايبوه. دونك هاد لاطابل هادي اللي عجباتني واخا ثقيله البنات ولكن شي حاجه كوستو ديال الصح. هادي زعما بنادم يشريها تبقى عنده حتى الولاد ولادو. غادي نوريها لكم. دونك دايره بحال هكا لاطابل. المهم البيت ديالها مرون ما غاديش نصوروا لكم. البيت هذا ديال ايزابيل. دونك المهم دابا غنشارك معكم لا طابله لونجي. هي هذه البنات كما كتشوفوا ديال الخشب. هذاك الخشب الصحيح انا عجباتني الصراحه، وحتى في الوقفه ملي جيت نبدل لبنتي من البارح اليوم مريحه. دونك هنا دايره ان طابي الونجي هكا، وعندي وحده اخرى الفوق. دابا البنات علاش درناها لتحت؟ حنا كنعسوا في ليطاج الفوق وهذه ثقيله بزاف وهما عندهم داك باش كطلعوا ليطاج الفوق الدوزيام ايطاج كاين داك الخشب وهذه ثقيله، خص على الاقل 6 ديال الناس باش يطلعوها. اون ساشون كو نو حنا كندوزو لا جورني كامله لتحت حتى كنبغيو نعسوا ولا نعسوا لا بتيت عاد كنطلعوا الفوق. دونك قلنا نخليوها بور لو مومون هنا، من بعد نقدروا نطلعوا على الشامبر. غادي نشارك معكم شنو داروا في لا شامبر لو لي وداك الشيء. مي في الليل الصراحه بدلت ليها مره واحده. عندي واحد طابي تما غادي نوريه لكم. دونك هنا خليناها لتحت. دابا بالنهار كنبدل ليها هنايا. دونك هنا كاينه لو طابي داروا لنا هاد لو طابي هذا. دونك راني غاد بدلت لبنتي دابا شويه هاد لي سيرفيات هادو باش نبروتيجيو لو طابي بحال اللي عندي في الدار. هي اللي عطاتهم ليا، عطاتني بزاف البنات باش هكا نبقى نبدل بهم. دايرهم هنايا كنهزهم من هنا. هي اللي دارت هاد لورغانيزاسيون البنات، بوليت هي اللي دارتها. هنايا كاينه جيغوتوز، واحد جوج ثلاثة ديال لي جيغوتوز. دونك هادي كلشي مصبنه البنات، هادي وهادي، حيت في الليل انا بنتي كندير لها لا جيغوتوز على البرد وكنزيدها ملايه صغيره من الفوق. هادي سخونه هادي. وغنوريكم وحده اخرى صايبتها عند الخياطه يعني مصاوبه باليد. يعني هذه كفكره للبنات اللي ما بغاوش يشريو جيغوتوز شي وحده كتخيط ولا هذا، يكفي انكم يكون عندكم شي توب هكا جديد ديال شي ماطلا ولا ديال شي دغاوس ولا هذا تقدروا ديروه بها. دونك هنا دايره لي جيغوتوز. هنايا ما بقيتش عاقله، هنا دايره واحد المانطا صغيره. وهذه اون اليز، قلت لكم الاليز ضروريه، راه كاينه وحده في لولي في الابيض وهذه في الكري. هادو بجوج شراتهم جداد وصبناتهم. هنايا البنات هادو دي كوموند دوزتهم بوليت لبنتي. منين نجيو هنا نبغيو ندوشو ليها غادي نشارك معكم لو بان بحال هكا. هذا فرونس ما عرفتش شنو هاد الماركه هادي، دابا نقول لكم فرونس ساجي ولا شي حاجه بحال هكا. دونك هكا شرات لها هاد الفويطه هادي، هاد الغا ديال لو بان. راكم عارفين باش منين نجيو هنا بلا ما نجيب ديالي. خدات ليها هادي ومعاها جوج ديال لي غون بحال هكا نفس الموديل. وهنايا غادي تكون فوطه صغيره بلاتي كذلك نفس الموديل. دونك فيها جوج ديال لي غون فوطه والدغا اللي جمعت ديجا ها هو. وهادو غادي نفتح نشوف شنو هما. وفي نفس لولو كاينه جوج ديال لي بودي ديال الكمام هكا في الغوز. كاينه هذا وكاينه هذا فيه دي بتي بوا وبيجاما كما كتشوفوا هكا فيها ان لابان نفس الموديل. هاد اللو هذا كيتباع جوبونس كامل.
هادو 3 موا البنات، شويه كبارين على بنتي ولكن غتلبسهم من بعد. ها هي لا مارك ديالهم، فرونسواز ساجي. هي فاش دوزات لا كوموند عطاوها هاد لو كادو هذا، حتى هو عطاتو ليا مع هذا، هاد لو بتي بليد مينطه صغيره رطبه الثوب ديالها. يعني في لاشومبر ديالنا فاش كنجيو عند حمايه البنات هنا في كنعسو. المهم هاد الطابي الونجي، المطلة الونجي بلوتو، هذا جانا كادو من عند عمة راجلي. على حسب ما فهمت هما كيصايبوهم كيبيعوهم في فيسبوك ولا ما نعرف. الصراحه الكاليتي ديالهم زوينه، غادي نديها عندي للدار، وهذيك اللي عندي في الدار غير عاديه كديغونفلا ليا دغيا ما قاصحاش، غادي نجيبها هنايا. لحقاش هنا الاغلبيه ديال الوقت كما وريتكم بنتي غادي نبدل لها لتحت في ليطاج الاولاني، تما كاينه لا طابله الونجي وكاينه اون ماتلا ديجا في الكري. دونك هذه غادي نديها معايا للدار. عجبني الشكل ديالها، هادو هما اللي كيصايبوهم، هما اللي كيديروا فيهم هاد الرسومات وهذا الشيء، هما اللي كيخيطوهم ولا ما عرفت شنو وكيبيعوهم. دونك حنا جاتنا هذه كادو، انا ما كنتش هنا، كانت خلاتها هنايا. عندي الفويطه ديال بنتي هنا اللي بغيت نبدل ليها. وهنا هاد لولي شراوها البنات الايلين، الصراحه الكاليتي ديالو زوين. انا ما كنتش كاع نفكر نشري بحال هاد الشكل هذا فاش كينفع الا كنتو غتسافروا الويكاند، غتمشيو عند شي حد تباتوا عنده هكا، كتقدروا تهزوه في الطوموبيل كيتبليا البنات. وصحيح صحيح البارح باش بغينا نقادوه نحلوه هكا ونيطوييه هكا من الغبره، وهذا البنات الصراحه الكاليتي ديالو زوينه. وحقرته في الاول، حقرته والله الا حقرته. هانتوما الرجيلات ديالو شراو لينا الماطله، هاد لي زاليز هي اللي شراتهم، وحتى هذاك الدغا ديال لولي. هذه هي لا جيغوتوز اللي قلت لكم، خيطتها عند الخياطه، هادو تقاشري خيطتها عند الخياطه، خيطتها الصراحه مزيان وسخيخنه، خياطه صاحبه بوليت. وهنايا كاينين دي تروك، حنا باقي لا شومبر ما مقادينهاش. هنايا كاينه اون شيز اوت ديال البيبي، شراوها ديجا واخا انا بنتي انا باقا صغيره على هذا الشيء. هنايا كاينه اون بوسيت ولكن حتى تكبر شويه ما نقدرش نستعملها ليها دابا، هكا في الربيع ولا يكون الجو زوين بغيو نخرجوا هنا ما نحتاجوش نجيبوا لا بوسيت ديالنا. زعما شراو كل شيء مسبقا. هذا كيمشي مع الكرسي، هاد لا مارك جوا جو بونس وي. هنا كانت ماطله الونجي. وهنا كاينه ان طابي ديفي. البنات انا في سوبيرو كنت شاركت معكم لاليز، كنت خديت جوج من عند كيابي باش كتحميو الماطله ديال البيبي. هنا اول مره نشوف هذا البرودوي، يمكن كاينه في دوطرو مارك. اليز بيبي كتنفع للفواياج اولا هكا ملي كتبغيو تبدلوا ليهم لي كوش. سي دي جوتابل، فيها 10 فيهم 60 سنتيمتر في 60 سنتيمتر، دايره 3.89€. صراحه ما غالياش هكا، سورتو بور لو فواياج اولا حتى للدار باش ديبانيو هكا ملي تكون عندكم لاليز موسخه. بغيت نشاركها معكم. صراحه الغيون هنا في سوبيريور عندهم با مال دو برودوي ديال البيبي، والثمن بحال كاع لا بلوبار دي غروند سورفاس. مكتوبه بروتيكسيون ليتري افيك اديزيف، pratique pour le change, idéal pour le voyage. Comment sec. Ça possède un coussin absorbant, une voile extérieure imperméable pour vous garantir protection et sécurité. ها رجعت معكم البنات. مهم عند حمايه ما صورتش بزاف لحقاش غير بتنا ورجعنا بحالاتنا، ودابا راه دازت ما عرفت شحال من يوم عاد خديت عاوتاني بديت نصور باش نكمل لكم هاد لا فيديو. كما قلت لكم غادي نبقى نحاول ندير معكم مقاطع، اللهم هاد المقاطع ولا والو ما تشوفونيش نهائيا. المهم علاش كنصور في هاد لو كوان، حيت الجو مغيم، يعني الجو ما كاينش الاناره في الدار كامله، ما كاينش يعني الضوء ديال الشمس، الضوء ديال الزنقه. فهذا هو الكون اللي جاني شويه غادي يجي واضح. بغيت نشارك معكم واحد البرودوي البنات اللي اول مره استعملته فاش يلاه تزادت ايلين. كما كنعرفوا الوليدات كيوسخوا الحوايج خصوصا الابيض مع الكاكا حاشاكم، واخا كديروا في لا ماشين ما كيخرجوش مزيان، يعني خصكم ديروا لهم هكا الصابون الحجره اولا شي حاجه. بلاتي البنات بنتي كتبكي. رجعت معكم البنات، بدلت البلاصه، بان لي البلاصه ضارب فيها شويه ديال الضوء باش يبان لكم برودوي هكا تقدروا تسكرينيو وتمشيو تاخذوه من المحل ديال اكسيون. المهم اللي بغيت نقول لكم البنات، الوليدات الصغار كيوسخوا الحوايج بزاف بزاف بزاف. كاينه انواع ديال لي تيسو اللي ما كيتحملوش بعض المواد ديال التنظيف، كيتخسروا دغيا ويقدروا حتى يتقطعوا البنات. انا فايته وقعت ليا فواحد البرودوي مبيض، قطع ليا التريكو، دار لي زقبه كبيره في داك التريكو،
ومهم واخا كنديروا لهم ديك البرودوي وكندوزوهم في لا ماشين ما كيخرجوش مزيان، كتبقى ديك الطبعه. هاد البرودوي البنات ماشي غير خطير، واعر البنات، واعر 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 واعر. الا درتو دخلتو لجوجل كتبتو سافون او فيل دو بوف، جو بونس كتنطق هكا فيل دو بوف، هي لا بيل ديال البوف. غتلقاو الاسمنه 5 اورو 6 اورو 21 اورو. كاين هاد لو ميم صافون اللي كيعاودوا الناس يبيعوه في امازون وفي دوطخ سيت بلو شير، وحتى اكسيون ملي كيحطوه دغيا كيطير البنات. الا لقيتوه غير خذوا منه. انا راه شحال من الي وروتور اللي درت كانت عندي وحيده في الدار، منين تسالات ليا بقيت واحله مده. هاد المره ملي لقيتوه زديت منه البنات وما كانش بزاف في الغيون، زعما شي حاجه اللي عجيبه. هاد البرودوي البنات يعني سي دي غوسيت دو فيي مامون. النساء هادي شحال كانوا كيستعملوا هاد لي غوسيت وكانوا كيديروها على شكل صابون. خطيره البنات. كتاخذوا داك الحوايج. شي نهار ندير معكم اون ديمونستراسيون. كتاخذوا مثلا البيجاما اولا ديك الحوايج واخا الالوان ولا بيضين اللي فيهم لاطاش حاشاكم ديال مثلا ديال الكاكا ديال البيبي، كتوميديفيوها، كديروا فيها شويه ديال الماء وكتاخذوا الصابون كديروا فيه حتى هو الماء وكدوزوا على ديك البلاصه. يعني كتدخلوا فيها الصابون مزيان، هكا كتفركوها شويه غير بالصابونيه وكتخليوه تقريبا 15 دقيقه هذاك الصابون ياخذ المفعول ديالو في الحوايج، وكديروها في لا ماشين او كتغسلوها عادي اولا كتصبنوها بيديكم. الحوايج كيخرجوا كيشعلوا البنات، كيشعلوا. المهم كنصحكم به البنات اللي غيسولوني الثمن كيدير شي 1.89€، ويمكن راه زادوا فيه. في الاول ما كانش بهذا الثمن هذا 1.89€، ما غاليش. الا لقيتو خذوها البنات. انا الصراحه رحمه الله انا من نوع حتى في دارنا عمرني ما صبنت بيدي. يعني ملي كنت ساكنه بوحديتي كنصبن حويجاتي وداكشي، والاغلبيه كنت كنديهم لا لافغي. والحوايج باليدين بحال هكا ديال الدراري الصغار اللي ما كيخرجوش ما كنعرفش نصبنهم مزيان. زعما ما عنديش نكذب عليكم نبقى نفرك فيهم وداري كيضرني وهذا ما عنديش مع هذا الشيء. دونك هذا البرودوي البنات والله الا رحمه الله عتقني بزاف، غاديين تشكروني عليه. دونك اللي باقا ما جرباتوش تمشي لاكسيون وتاخذو. المهم السميه ديالو مارييت، ها هي غتبان لكم الفوق. مارييت سافون او فيل ou fil je sais pas comment ça se prononce ou fiel de bœuf. في هاد المرة هادي 100 غرام، مكتوب بالالمانيه ديتاشون تكستيل، ها هي مكتوبه فيها البنات. شفتوا؟ دونك هنا تقدروا ديروا له سكرين، واللي جرباتو تخلي لنا الراي ديالها في التعاليق كما العاده.